أعزائنا المشاهدين، أهلا بكم إلى فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جيت نهضر على نفسي أنا روحي. شوفوا، لا أنا يلي صعبت لي في الفيزا لازم أي وقت لازم جيبوها لي، خلوني نروح نداوي، نشوف روحي نكبر، خلوني نروح نداوي. أنا عييت من دياليز، راني نقول لكم أنايا عييت خلاص، عييت أنا من دياليز، راني فشلت دوكا تاع الصح كراف وليت تاع الصح باللي خلاص. أمر رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون التكفل بالحالة الصحية للطفلة ميليسا مناصرة فريق المولودية. ونشر الهلال الأحمر الجزائري اليوم السبت عبر صفحته الرسمية بيانا كشف من خلاله عن تلقيه أمرا من الرئيس للتكفل الفوري بالطفلة. كما أوضحت ذات الهيئة بأن قرار رئيس الجمهورية جاء تلبية نداء الطفلة ميليسيا لمساعدتها في الحصول على تأشيرة لتلقي العلاج بالخارج. وكان أنصار المولودية قد نظموا حملة كبيرة عبر مواقع التواصل الاجتماعي للمطالبة بمساعدة الطفلة ميليسا. إلى أخبار الشان، حيث فاز محليو الخضر بهدف ل0 على نظرائهم من الموزمبيق في مباراة تندرج ضمن إطار الجولة الثالثة من دور المجموعات لبطولة إفريقيا للمحليين. واحتضن ملعب نيلسون مانديلا ببراقي أطوار هذه المقابلة تحت إدارة حكم الساحة السوداني محمود علي إسماعيل. وهذا ولجأ الناخب الوطني مجيد بوغرة إلى إجراء تعديلات شبه جذرية على التشكيلة بمشاركة 8 لاعبين لأول مرة كأساسيين في هذا الشأن. وعكس مواجهتي ليبيا وإثيوبيا، استهل المنتخب الوطني المحلي لقاء الموزمبيق بكثير من الأريحية، ولم تمر سوى 7 دقائق فقط حتى تمكن المدافع حسين دهيري من هز شباك الموزمبيقية في أول مباراة للاعب نادي بارادو. في الشوط الثاني استمر إيقاع اللعب مشابها للمرحلة الأولى إلى حد كبير بسيطرة نسبية للنخبة الوطنية ورضا الموزمبيقيين بما يجري في الملعب، خاصة بعد علمهم بخسارة إثيوبيا أمام ليبيا وتأهلهم مع الجزائر إلى الدور المقبل. هذا وعادل المنتخب الوطني الجزائري للمحليين الرقم القياسي الذي كان بحوزة جنوب إفريقيا والكاميرون منذ النسخة الثانية لبطولة إفريقيا للاعبين المحليين بالسودان عام 2011 بإنهائهم لدور المجموعات ب3 انتصارات كاملة وبالعلامة الكاملة. إلى أخبار اللاعبين الدوليين، حيث وقع الدولي الجزائري جمال بن عمري على عقد انضمامه إلى نادي الوداد البيضاوي المغربي في صفقة انتقال حر. ومن المتوقع أن ينتقل اللاعب في الأيام القليلة المقبلة من أجل اجتياز الفحص الطبي ومن ثم ترسيم التحاقه بالنادي المغربي. وكان بن عمري قد أنهى تعاقده مع نادي الخليج السعودي قبل أسبوع من الآن بعدما قضى في صفوفه نصف موسم فقط، إذ قرر تغيير الأجواء مرة أخرى والبحث عن تجربة احترافية جديدة. ويبدو أن الخيار الدولي الجزائري وقع على حامل لقب دوري أبطال إفريقيا في آخر نسخة. وارتبط اسم المدافع الجزائري في الفترة الأخيرة بالتوقيع لنادي شبيبة القبائل، لكن رغبة اللاعب في البقاء خارج الدوري الجزائري جعلته يختار وجهة غير الفريق الذي تألق فيه بشكل كبير. إلى فرنسا، حيث واصل الجزائري أندي ديلور مهاجم نادي نيس الفرنسي مقاطعة تدريبات فريقه بسبب رغبته في إجبار الإدارة النادي على تسريحه خلال فترة الاعتقالات الشتوية الحالية قبل 2.5 سنين عن نهاية عقده. ويرتبط ديلور مع نادي الجنوب الفرنسي بعقد يمتد حتى 2025. وذكرت إذاعة مونتي كارلو الفرنسية أن ديلور لم يشارك في تدريبات فريقه يوم الجمعة ليؤكد رغبته في خوض مغامرة جديدة مع نونت الفرنسي المهتم بالحصول على خدماته. وأضافت إدارة النادي لن تسمح للمهاجم الجزائري بالمغادرة حتى تضمن صفقة النيجيري تيري موفي مهاجم لوريون الذي تبدو المفاوضات معه جد معقدة.